شوف، الحاجة اللي تخلي الانسان دائما حاس روحه، ماشي حاس روحه، mais شايف انه حياته فاشله، وانه يشوفها هكا راها تضيع منه ونهاراته يضيعوا، ويحس باللي ما دارش حتى كما يقولوا accomplishments، يعني انجازات، ما عندهش انجاز. يشوف ناس بالك تحسهم يقول عليهم successful، يعني ناجحين، دايرين انجازات، دايرين صوالح مفتخرين بهم، mais كإنسان نتايا تحس روحك في بلاصتك، تحسي روحك ما رحتي حتى البلاصه، ما شتي، ما زرتي، ما حوستي، ما عشتي. تحسي انك شغل حياتك راحت غير الدار. الا كنتي par exemple متزوجه، غير الدار، الدراري، الراجل، ال ménage، وهذا هو، c'est un cycle يدور، غير cycle واحد يدور. حياتك تحسيها غير هكا rond-point راكي تدوري فيه، وكل نهار يفوت غير هو غير يتعاود، شغل نهارات وحدهم غير هما يتعاودوا. والعفسه اللي تنشع هي ما تلقاش عليها، oui، ما تلقاش حل، وتحس باللي كل شيء جاي contre ليك، اي حاجة تولي هي العدو تاعك، الى وين توصلي حتى يكون ولادك هما الاعداء تاعك. تحسي بلي كامل الناس هما اعداء النجاح تاعك ولا اعداء la vie، le bonheur، شغل العيشة الشابة الحلوه، كل شيء ما باغيكش تعيشي العيشة الحلوه. وتلقاي روحك غير تلومي، غير تشكي، غير تلومي، هذا دارلي وهذا دارلي والدنيا والماكله ومش عارف la société تاعنا، كل شيء كل شيء هو اللي مسبب لك les problèmes، كل شيء هو ال problème. كل يوم تنوضي، واش نطيب، واش ندير للفطور، واش ندير للعشاء، خاصني نغسل القش، خاصني نطوي القش، ماما وجدتي لي قشي، راجلك يقول لك حددتي لي قمجه. دائما في المشاكل، الماء ما كانش، المصروف قليل، الدراري يدخلوا يقراو، العيد الصغير، العيد الكبير، يا بابا بابا بابا، كل غير هاك، غير تحسي تجري، انتيا تجري والدنيا تجري، انتيا تجري وانتيا والدنيا تجري، وما لحقتيش، ما تقدريش تلحقي. و par expérience اللي عندك تحسي باللي عمرك ما رايحة تلحقي، عمرك ما غادي تلحقي le point اللي تقولي راني راضيه، راني satisfaite، que كل شيء راني راكم contrôlé، كل شيء نقدر نكونتروليه. و malgré que الداخل تحسي بلي لا، normalement بنادم يكون عنده رضا، ويكون عنده قناعة، ويكون مقتنع بربي واش عطاه، بصح كاينه حاجات الداخل يحسوكي شغل ينفروا من هضرتك. تحسي بلي كاين واحد المقاومة contre ليك، contre الافكار تاعك، contre المعتقدات تاعك، contre صلاتك، contre القران. وتكوني غير تعاودي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والو، حتى حاجة ما تنفع، حتى حاجه. تعيا تقراي، تعيا تسجدي، تعيا تدعي ربي، mais تحسي بلي والو، ما كانش شو الباب ما بغات تنحل، كلشي مبلع وما كانش باب بغات تنحل. والبلاصه اللي تروحي لها ولا الناس اللي تلاقاي بهم غير هما يشكيو وانتي تشكي، هما يشكيو وانتي تشكي. و des fois même ما تلقايش اللي من تشكي، ما تلقايش، ما كانش بنادم يقدر يسمع لك ولا يقدر تحسي روحك خويتي قلبك عنده. ما كانش بلاصة تقدري تروحي لها اللي وين تريحي فيها، ما كانش ليك وين اين المفر، ما كانش مفر، ما كانش وين تروحي، وما كانش كيفاه تريحي. وكاين تعلق، كاين ناس متعلقين به، كاين ناس تحسي بلي ما يقدروش كما نقولوا survive، ما يقدروش يعيشوا بلا بيك، ما يقدروش. لو كان تخلي الدار وتروحي pour un moment، تلقاي بلي الدار تروست، حتى واحد ما راه خادم حاجه. اذا مرضتي ليك الله، ما كاش اللي يوكلك، ما كاش اللي يشافيك، ما كاش اللي يداويك، وما كاش اللي يقوم روحه. والمشكل ما راش هنا، المشكل راه كي الناس يحسوك باللي انتي الغلطه، انتي اللي ما عرفتيش، انتي اللي راكي تشكي، انتي اللي ما راكيش راضية على حياتك. انت اللي راكي باغية اكثر، انت اللي راكي طامعه، انت اللي ما عرفتيش تربي ولادك، انت اللي ما عرفتيش تتعاملي مع راجلك، انت اللي ما عندكيش واش تقدمي، انت اللي ما عندكيش قيمة كبيرة تمديها للناس اللي محيطين بيك وليك، ما عنديش قيمة كبيره. وعلى بها تسي تحاولي كيفاه تغطي هذا النقص تاع القيمه، parce que كامل محسينك بهذا النقص، وانتي باه تغطيه تحاولي ديري الف حاجه، تحاولي تشري، تحاولي تلبسي، تحاولي تهضري، حتى ما عندكيش les moyens تحوسي تهضري، تحوسي تبيني بلي انتي شكون وشكون. المهم ديري اي طريق، كاين بزاف طرق ماشي غير هادو. mais بالك وحده فيكم تقولي لا انا ما نهدرش، ولا ما لعبتهاش، ولا انا لا ما نشريش، ولا انا عارفه قيمتي par exemple. mais بنادم عنده دخلات وخرجات الداخل، البنادم بالنفسيه تاعه و l'ego تاعه ما يعرفش واش راه صاري. الانسان غير واعي، ما يقدرش يعرف وراه المشكل، ما يقدرش يعرف ما هي الحاجة اللي راها مغرقاته. كاين بزاف اوزان صايرة كيما اللي يدخلوا بالك. كاين بزاف منكم اللي سياو la plongée sous-marine، يعني هي الغوص في الاعماق. كي ديروا الغوص في الاعماق تلبسوا la tenue، بصح تاني نزيدوا اوزان بال plomb، شغل يجيو كل الحجرات هكا بال plomb، لازم نلبسوهم باش يعاونونا باش نغرقوا. وكل انسان وشحال ال poids تاعه، الانسان اللي خفيف يليق له شغل poids زياده، الانسان اللي اصلا هو ثقيل ولا عنده شغل سمين ولا عنده surpoids يرفد les poids الناقصين. donc هاد الاوزان الزيادة هم الاوزان اللي راهم يغرقوا الانسان في حياته، يغرق الانسان في حياته. وهاد الاوزان des fois ما نعرف ما نشوفوهمش، ما نقدروش نشوفوهم parce que نزادوا بلا حنا ما نفيقوا. صار كيما الانسان اللي يسمن، الانسان اللي يسمن ما يفيقش روحه بلي راه يسمن حتى اللي هاك la réalité تضربه، سمن سمنت، يطلع فوق الميزان يلقى روحه surpoids هاكا في غفله، يحسب روحه بلي كان راقد وناض راقد بميزان ضعيف، حل عينه لقى روحه بميزان سمين. هكذا الحياة، الإنسان ما يفيقش بروحه كي يزيد في الميزان، وميزان اللي راه مغرقه، ميزان المعتقدات والعقليات والافكار اللي متقلينه. باش نخلي الناس تخمم شوية علاش هذوك الفئة ربي عاطيهم، وهي ماشي ربي اللي عاطينا، ربي عاطينا كامل كامل، عندنا رزق ماشي محدود، كامل عندنا رزق كيف كيف. mais الانسان وشحال المقدور تاعه to claim كما يقولوا، to باش يجيب هذاك الرزق، باش يستاهل هذاك الرزق، على حسب الوعي تاعه، على حسب المقدور تاعه، على حسب الطاقة تاعه، على حسب الاستيعاب تاعه. donc على حسب الاستيعاب تاعك تقدر تجيب، تستقبل ولا ما تستقبلش. وهذا الطاقة والاستيعاب والمقدور وكامل فيها علم كبير اللي ماشي أي واحد قادر يتحصل عليه، mais قادر تحصل عليه بالوعي تاعك. شحال ما زاد الوعي تاعك شحال ما تفهم صوالح اعمق اعمق من هذيك الافكار اللي تخليك دائما تشكي، اعمق من الشكايات، اعمق من تقول تلوم روحك وتلوم المجتمع وتلوم والديك وتلوم ولادك وتلوم كل شيء، اعمق من la réalité اللي راك عايشها ولا المعتقدات اللي راهم عندك. La prochaine fois ان شاء الله نزيدو نتعمقوا في هاد الصوالح، في هاد المواضيع. كانت معكم نور، الى اللقاء.